مبروك عيدكم، مبروك عواشركم، السلام عليكم وتحياتي. عرفتي الاخوان، اليوم ضربت 20 كيلومتر على رجليا، والطاكسيات ما كاينش شي واحد، ولا شتي تقول كاين الاضراب ولا كار لا والو. وعرفتي العوض باش غندير الساعة ديال المكانة صدقت دير 4 السوايع auto-stop والخطافه. فاش جيت هنا قالوا لي الادارات ما خدامينش وكل شيء، يعني مرافق ديال الدولة ما خداماش. واش حتى نتوما عندكم هاد الاشكال اليوم الجمعة ولا غير هنا في الصويره؟ راني الاخوان تعذبت وتكرفست والشمس تحرق مزيان، ورغم ذلك خسرت الفلوس، ترونسبورات المقطعة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والله ياخذ الحق في الظالم يا ربي يا ربي. واليوم جمعة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.